de la série d'exercices في le cours de la concentration molaire. إذا قبل ما نبداو هاد لي زيكزارسيس غادي نشوفوا أهم العلاقات اللي شفنا في لو كور. إذا قلنا باش نحسبوا la concentration molaire d'une espèce chimique في واحد la solution, c'est la quantité de matière ديال l'espèce chimique divisée par le volume ديال la solution. إذا l'unité ديالها mol par litre, يعني كتعطيني هاد la concentration combien de quantité de matière في 1 litre de la solution. إذن هاد لا كونسونطراسيون ممكن نحسبها بلا ماس. إذن كنعرف بأن لا كونتيتي دو ماتيير إيت إيغال لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولار وعاد نضرب في لو فوليوم، يعني على حساب التمرين واش عاطيني لا كونتيتي دو ماتيير ولا عاطيني لا ماس. غادي نطبق هاد العلاقة. شفنا لا كونسونطراسيون ماسيك سي لا ماس ديفيزي باغ لو فوليوم، يعني لونيتي ديالها سي غرام باغ لتر. والعلاقة ما بين لا كونسونطراسيون ماسيك et la concentration molaire. إذا هنايا هاد M divisé par V c'est la concentration massique. إذا la concentration molaire est égale la concentration massique divisée par la masse molaire. إذا بالنسبة لهاد la concentration massique ما تخلطوهاش مع la masse volumique. يعني la masse volumique d'un corps هي la masse ديال le corps divisé par le volume de même corps. Mais هنايا la masse ديال هاد l'espèce chimique divisée par le volume de la solution. إذا من بعد شفنا لا dilution. إذا قلنا لا dilution هي التخفيف، يعني فاش كيكون عندي واحد لا solution اللي كيكون عنده واحد لا كونسونطراسيون كبيره، كنبغي ان يعني تولي عنده واحد لا كونسونطراسيون اللي هي صغيره. اذا شنو كندير؟ كنضيف لو سولفون. فاش كنكون كنهضر على واحد لا سوليوشن اكوز، يعني لو سولفون هو لو، يعني كنضيف هنايا كنضيف واحد لو فوليوم دو. اذا هاد لا سوليوشن انيسيال اللي كنسميوه سوليوشن مير كتكون عنده واحد لا كونسونطراسيون انيسيال واحد لو فوليوم انيسيال. فاش كنضيفوا له كيتبدل لو فوليوم، وبالتالي راه غادي تبدل حتى لا كونسونطراسيون. اذا هاد لا سوليوشن اللي كنسميوه سوليوشن في غيولي عنده واحد لا كونسونطراسيون فينال واحد لو فوليوم فينال. اذا هاد لو فوليوم فينال راه ماشي هو لو فوليوم اللي زدنا ديال لو، ولكن هو لو فوليوم ديال لا سوليوشن كامل، يعني لو فوليوم انيسيال بلس لو فوليوم اللي زدنا ديال لو. اذا فاش نزيدوا هاد لو، يعني هاد لا dilution، فاش كنديروا هاد التخفيف راه لا كونتيتي دو ماتيير نو شونج با، يعني لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال لاسبيس شيميك ايت ايغال لا كونتيتي دو ماتيير فينال. حنا كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيير ايت ايغال لا كونسونطراسيون. اذا هنايا لا كونسونطراسيون انيسيال فوا لا كونسونطراسيون لا لو فوليوم انيسيال ايت ايغال لا كونسونطراسيون فينال فوا لو فوليوم فينال. وكنلقاو هاد لا ريلاسيون اللي كنسميوها لا ريلاسيون دو dilution. إذا من بعد شفنا لو فاكتور ولا لو كوفيسيون دو dilution اللي كنرمزو ليه بكا est égal la concentration initiale divisée par la concentration finale. راه دائما لا كونسونطراسيون انيسيال كتكون كبر من لا كونسونطراسيون فينال، لان هذا هو الهدف من لا dilution، هي ان لا كونسونطراسيون انها تولي صغيره. ولا جينا هنا في هاد لا ريلاسيون درنا لا كونسونطراسيون انيسيال ديفيزي بار لا كونسونطراسيون فينال كتعطيني سي لو فوليوم فينال ديفيزي بار لو فوليوم انيسيال. يعني كنحسبوا هاد لو فاكتور دو ديلوسيون اما بلا كونسونطراسيون واما بلو فوليوم. اذا قلنا هنايا لا كونسونطراسيون انيسيال كبيره من لا كونسونطراسيون فينال، ولكن لو فوليوم فينال دائما كيكون كبير من لو فوليوم انيسيال. إذا هادشي غادي نطبقوه في دي زيكزارسيس. نبداو l'exercice 1. On prépare une solution de chlorure de sodium en dissolvant 5,2 de chlorure de sodium dans 1 litre d'eau. إذا هنايا شدينا لو كلورير دو صوديوم اللي هو الملحة وذوبناه في الماء. إذا لو سوليتي سي لو كلورير دو صوديوم في هذه الحالة، وبالنسبة لو سولفون سي لو. De calculer la quantité de matière de soluté dissous dans l'eau. إذا بالنسبة la quantité de matière de NaCl, c'est la masse de NaCl divisée par la masse molaire de NaCl. إذا بالنسبة la masse de NaCl de chlorure de sodium c'est 5,2 grammes. بالنسبة la masse molaire ديال NaCl est égale la masse molaire de sodium plus la masse molaire
d'éléments de chlore. إذا عطيني la masse molaire de sodium c'est 23 grammes par mol plus 35,5 grammes par mol. إذا la masse molaire c'est 58,5 grammes par mol. إذا كنعوض دابا بلي فالور في هاد لا ريلاسيون. إذا c'est 5,2 grammes divisé par 58,5 grammes par mol اللي تعطينا تقريبا 0,089 mol. 3. Calculer la concentration de la solution de chlorure de sodium. إذا كنعرفوا بأن la concentration molaire est égale la quantité de matière ديال NaCl divisé par le volume de la solution. إذا بالنسبة la quantité de matière هي اللي حسبنا هنايا. إذا كون ما كناش حسبناها غادي نكتبو CM divisé par la masse molaire. إذا هنايا راحنا حسبناها c'est 0,089 mol divisé par le volume. إذا le volume هو 1 litre d'eau. إذا هنا c'est 1 litre اللي هي 0,089 mol par litre. واللي نقدو نكتبوها c'est 8,9 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Exercice 2. On dispose d'une solution de fructose de volume 100 ml et contenant 0,5 mol de fructose. 1. Calculer la concentration molaire de cette solution. إذا بالنسبة la concentration molaire قلنا c'est la quantité de matière de fructose divisée par le volume de la solution. إذا بالنسبة la quantité de matière c'est 0,5 mol divisé par le volume de la solution de fructose c'est 100 ml. إذا هنايا رد البال بأن هاد 100 ملل خصني نحولها للتر. إذا سي 0,1 لتر يعني كنقسمها على 1000 ولا كنضربها في 10 أس ناقص 3. إذا سي 5 مول par litre. هذه هي la concentration de fructose في هاد la solution. 2. On ajoute à cette solution 400 ml d'eau et on agite. Calculer la concentration molaire en fructose de la solution obtenue. إذا هنايا c'est la dilution يعني التخفيف. فيما تلقاو شي question on ajoute d'eau يعني راه عندنا غادي نستعملوا la relation de dilution. إذا هنايا عندنا la concentration ديال la solution mère. طلبوا منا اننا نحسبوا لا كونسونطراسيون ديال هاد لا سوليوشن بعد ما زدنا الماء. اذا غادي نستعملوا لا ريلاسيون دو ديليسيون اللي هي لا كونسونطراسيون انيسيال فوا لو فوليوم انيسيال est égal la concentration ديال داك لا سوليوشن اوبتوني يعني اللي لقينا بعد ما زدنا الماء فوا لو فوليوم فينال. اذا الا بغينا نحسبوا لا كونسونطراسيون فينال سي la concentration initiale fois le volume initial divisé par le volume final. إذا بالنسبة la concentration initiale هي 5 mol par litre هي اللي حسبناها. بالنسبة le volume initial c'est 100 millilitres. بالنسبة le volume final إذا هنا خصنا نردو البال بأن le volume final ماشي هو 400 millilitres لأن هنايا ضفنا على داك لا سوليوشن 400 مليلتر دو. إذا هاد لو فوليوم فينال هو لو فوليوم إنيسيال زائد داك لو فوليوم اللي زدنا دو. ولو فوليوم إنيسيال هو 100 مليلتر ولو فوليوم دو اللي زدنا هو 400 مليلتر اللي هي 500 مليلتر. إذا هذا هو لو فوليوم فينال. وكنعوضوا إذا la concentration finale c'est 5 fois le volume initial c'est 100 millilitres divisé par le volume final c'est 500 millilitres. إذا هنايا بلا ما نحول اللتر لأن غادي نختزل. إذا هنايا راه غادي تمشي هاد لونيتي مع هادي يعني بلا ما نحول اللي غادي تعطيني 1 مول
par litre لأن هاد la concentration راه بالمول par litre. إذا la concentration finale c'est 1 mol par litre. وفاش نحسبها ديما نقارنها مع la concentration initiale لأن إلا عطاتني شي valeur اللي هي كبر من la concentration الأولى كنعرف بأن راه عندي شي خطأ في الحساب. ديما هاد la concentration finale راه خصها تكون صغيرة من la concentration initiale يعني ديال la solution mère. 3. On prélève 20 ml de la solution obtenue précédemment. Quelle est la quantité de matière de fructose dans ce prélèvement? إذا شو كان عندي في الأول؟ كان عندي واحد لو فوليوم، كان عندي واحد لا سوليوشن اللي عنده واحد لو فوليوم وواحد لا كونسونطراسيون اللي غنسميها لا كونسونطراسيون انيسيال، يعني درت لا ديلوسيون يعني التخفيف، عطاني واحد لا سوليوشن اللي لو فوليوم ديالو كبر من هذا وعنده واحد لا كونسونطراسيون فينال اللي صغر من هاد لا كونسونطراسيون اللي كانت عند لا سوليوشن الاول. دابا شنو درنا؟ زينا واحد لو فوليوم، زيناه من هنا ديال هاد لا سوليوشن اللي هاد لو فوليوم هو 20 مليلتر، زيناها مع هاد لا سوليوشن هذا. اذا هاد 20 مليلتر راه غادي تكون عندها ميم كونسونطراسيون مع هاد لا سوليوشن هادي. اذا باش نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير اللي كاينه في هاد لا سوليوشن اللي هزينا من هنا، اذا كنعرفوا حنا بان لا كونسونطراسيون اذا اللي هي فينال ديال هاد لا سوليوشن هي لا كونتيتي د ماتيير ديفيزي بار لو فوليوم. اذا باش نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير ايغال لا كونسونطراسيون اللي هي هذه ديال هاد لا سوليوشن يعني ما كتبدلش، ديال لا كونسونطراسيون فينال فوا لو فوليوم هذا ديال 20 مليلتر. اذا لا كونتيتي د ماتيير est égal la concentration c'est 1 mol par litre لأن هذا اللي لقينا، لأن obtenu قالوا لنا obtenu يعني هاد لا سوليوشن اللي لقينا راه لا كونسونطراسيون ديالو هو 1 mol par litre fois le volume c'est 20 مليلتر هو ديال هاد لا سوليوشن، لأن بغينا نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير في هاد لا سوليوشن هذا. إذا لو فوليوم سي 20 مليلتر اللي خصنا نحولوها لتر سي 0,02 لتر est égal 0,02 سي مول، يعني هذه هي لا كونتيتي د ماتيير اللي كاينه هنايا. Exercice 3. On désire diluer une solution de chlorure de sodium 3 fois. Nous disposons d'un volume 150 ml de la solution mère. Calculez le volume d'eau qu'il faut ajouter pour diluer tout le volume de cette solution. اذا هنايا شنو المعلومات اللي عطاونا بان راه غادي نخففوا 3 المرات. اذا فاش كيكونوا عاطيني هاد لا ديلوسيون 3 فوا c'est-à-dire هاد لو فاكتور دو ديلوسيون est égal 3. عطاوني لو فوليوم ديال لا سوليوشن مير يعني عطاوني لو فوليوم انيسيال. اذا شنو طلبوا منا؟ اننا نحسبوا ماشي لو فوليوم فينال مي لو فوليوم دو يعني داك الحجم ديال الماء اللي زدنا. اذا هنايا غادي نستعمل هاد لو فاكتور دو ديلوسيون. كنعرف بان لو فاكتور دو ديلوسيون est égal la concentration initiale divisée par la concentration finale. مي هنايا ما عنديش كاع لي كونسونطراسيون، يعني شنو غادي نخدم لي فوليوم. اذا لا كونسونطراسيون انيسيال ديفيزي بار لا كونسونطراسيون فينال، الا مشينا لداك لا ريلاسيون دو ديلوسيون لا كونسونطراسيون سي اي فوا في اي est égal سي اف يعني لا كونسونطراسيون فينال فوا لو فوليوم فينال، يعني الا درنا سي اي ديفيزي بار سي اف غتعطيني سي في فينال سي لو فوليوم فينال دو لا سوليوشن يعني ابري لا ديلوسيون من بعد التخفيف divisé par le volume initial. اذا غادي نخدموا بهاد لي فوليوم، ما عندناش حنايا لي كونسونطراسيون. اذا هاد لو فوليوم فينال divisé par le volume initial est égal 3 لان عطاوني بان le facteur de dilution est égal 3. اذا هاد لو فوليوم فينال est égal 3 fois le volume initial. بالنسبه لو فوليوم فينال شنو هو؟ لو فوليوم فينال هو لو فوليوم انيسيال يعني لو فوليوم اللي كان قبل ما نخفو زائد داك لو فوليوم ديالو اللي زدنا. اذا كنعوض هنايا لو فوليوم فينال est égal le volume initial plus le volume d'eau est égal 3 fois le volume initial.
اذا شنو بغيت انا؟ بغيت هاد لو فوليوم اللي زدت ديال لو. اذا لو فوليوم دو اجوتي هو سي 3 fois le volume initial moins le volume initial est égal 2 fois le volume initial. إذا le volume initial c'est 150, c'est 2 fois 150 millilitres, c'est 300 millilitres. يعني راه حنا زدنا 300 مليلتر دو. وبالتالي شحال يعني الا بغينا نتاكدوا واش هادشي عندنا صحيح غادي نحسبوا دابا لو فوليوم فينال. يعني خصنا الا قسمنا لو فوليوم فينال ديفيزي بار لو فوليوم انيسيال خص يعطينا 3. اذا لو فوليوم فينال قلنا هو لو فوليوم انيسيال اللي هو 150 بلس لو فوليوم دو اجوتي اللي هو 300 مليلتر. اذا 150 بلس 300 سي 450 مليلتر. اذا هنايا الا درنا لو فوليوم فينال ديفيزي بار لو فوليوم انيسيال سي 450 مليلتر ديفيزي بار 150 اللي غادي تعطينا 3. اذا هنا ردوا البال غير لهاد لو فوليوم فينال راه ماشي هو داك لو فوليوم اللي زدنا، راه هو لو فوليوم اللي كيكون في الاول بلس لو فوليوم اللي كنزيدو باش نخفوا هاد لا سوليوشن.